عندك événement، عندك عفسه هكا officielle، je sais pas. تلاقاوني بالبزاف على vidéo clip نوميديا، donc درت فيديو، درت live، شرحت فيه على la réaction تاعي كاع، شطحتو ورقصتو على الغنايه وتبهللتو، وبعد 5 ايام الناس طلبت مني انا شنو la réaction تاعي. هاي درت la réaction تاعي في ال dossier المتميزة bien sûr. انا ترندي خرج جديد نديرو وخلاص، ما يهمني لا العين لا ما باش شنو لا 777 لا. je sais، مادام عندك l'amitié مع مايا الجيل اكيد ما يهمكش كاع هذو الصوالح. واش دخل معايا في نوميديا؟ Les symboles، الرمزيه. دوك انا واش دخلني فيهم؟ حياتهم، انا هما حبوا يدخلوا في ما على باليش فين، انا ما دخلوني. انا المهم نضيف المحتوى تاعي. صح، تقولي من يكون ترند نديرو. اي، parce que انت شغل حوست تفهم، انا شغل ما يهمنيش، المهم ترند يطلع لي les vues خلاص. صح، OK، ممكن. دوك انت شغل تخرب فيه، انت المحتوى تاعك تخرب في. انت تبغي الماكله، تبغي الماكلة وتبغي تاكلي وتشربي، ياك؟ ما نقدرش، واش غندير محتوى دوك انا؟ زعما انت يا سيدي ما نديرش محتوى. باش juste تفهمي le concept. دقيقه، معليش. par exemple انت تقعد نكلاشي، هذا هو المحتوى تاعي. Non, c'est pas de clash. Il y a une différence entre critiquer, تنقدي ولا analyser les choses avec le respect. Par exemple, انا نوميديا حكيت على الرموز في vidéo clip، ما حكيتش في نوميديا ولا في شرفها ولا واش يخص نوميديا، donc ça c'est فهمتك، هذاك انت المحتوى تاعك، انا المحتوى تاعي. تفهمي le principe. شنو ندير؟ تفهمي le principe. انت مثلا تبغي تاكلي وتشربي، par exemple تشوفي قرعه تاع javel، est-ce que تشربيها؟ باينة بلي ما نشربهاش، بلي نشربها، ما نشربهاش. الجافيل راح يضرك، قادر يديك للموت. oui. هذه الماديه، يعني حاجة ملموسة ماديه. ما تقدرش تشربي ال javel parce que تموتي، OK. هذه بالنسبة للجسد تاعك. alors كاينه حاجة اسمها الروح او l'esprit، مرتبطة بال énergie، بالطاقه، مرتبطة بالايمان وبالكفر، مرتبطة بالحاجة المليحه والخايبه، مرتبطة بالشيطان وبالملك. quand tu sais، انت كي تقراي قران كريم راح تعود عندك حسنه عند ربي سبحانه، tu vas sentir mieux، c'est l'énergie positive، OK. وكي تكوني عن بالك كاين واحد la musique ولا le contenu اللي راح يديك للعكس، في بلاصة ما تكونسوميها عملك راح يهرد لك نفسك ولا روحك ولا l'esprit تاعك، tu vas l'éviter. c'est pareil، شتي قرعه الجافل هذيك عملت بها قرعه الجافل، بصح قادر نجيب لك ماكله وفيها دواء الفيران، est-ce que راح تكونسوميها؟ non. non. bah c'est pareil، كيما كاين غذاء الجسد كاين غذاء الروح ولا وغذاء العقل. كل واحد فيهم ممكن الماكلة والشراب والبيض مغلي واللبن، وكاين غيرك يحكي على الماكلة وتاع الشراب تاع العقل وتاع الروح، c'est comme ça. انا capable ندير محتوى تاع الثقافه، mais هنا في تيك توك ماشي تاع الثقافة ولا زعما تاع تهضر لهم على عفسه واو، ولا هنا تاع هكا تلعب جولات، تجي تضحك منها وتروح، ما يحبوش عفسه sérieux هنا، c'est tout. voilà، exactement. هنا نشوف بلي اليوم يجيحوا لهم، يضحكوا لهم، يطيحوهم لهم، يطلعوا عندهم les vues et tout، ولا مسكين sérieux يهضر على الثقافة ولا يهضر على الدين ولا نشوف les vues تاعو ناقصين، c'est tout. تسمى هنا تيك توك ماشي تاع c'est pour ça لازم نديرو هكا في روحنا هذا التبهدايل وهذا le look un peu bizarre الاخر باش تشد الانتباه وتخليهم هكا ينقدوا الاخر من الناس الفكر يفهموا، فهمتي كيف؟ دوك انا نمد حساب الجمهور، الجمهور تاعي يحب الجياحه، واش نمدلو؟ نمدلو الجياحه. الجمهور تاعي يحب الجياحه، انا واش ندير؟ هذوك الشعب est-ce que مثقف؟ الا كان مثقف تمدلو الثقافه، ولا كان ماشي مثقف شنو ندير له؟ سبيكاك في الماريكان ولا في هاك في الجزائر normal تبهلل تجياح ارتاح. شتي شكلي تاع ماكله من الصباح ما كليت والو، بعد شوي نطيب ان شاء الله. شكليت انت؟ احنا كلينا برا ولا ما طيبنا ما درنا فيديو. بالصحة والراحة. شكرا. هذوك دورناها ولا الا درنا فيديو ولا نديروه برا، زعما واش ناكلو برا ولا. هذيك ال journaliste algérienne qui est en France درت لكم vidéo، mais elle était gentille. اه c'est vrai، شكون هذه؟ ما شفتهاش؟ بعد ها ها ها، ماشي هذيك اللي قالت هضرت على المحتوى تاعنا واسمو. exactement، زعما قالت الناس يقولوا هذو ما ياكلوا et tout يقلقوا منكم، mais c'est un contenu qui est au Japon، في l'asiatique genre et tout، tu vois بلي c'est بدات الميكريز منا بدا صح، حنا شغل عندنا. elle a parlé de choses، mais بلا ما حكيت فيكم انتوما ولا الاخر علقت عليكم، tu vois، bah c'était bien. عندناهم les Japonais، حنا شفناهم ياكلوا، حنا وين دينا ال contenu هذا؟ ديناه من عندهم، شفناهم ياكلوا هذيك la façon، شفنا بلي حنا قادرين ناكلوا la même chose، alors بدينا فيه وانا نجا ناجحين والحمد لله، وبالك نطوروا فيه، tu sais pas، ما تقدرش تعرف واحد كيكون بدا. راح الطريق في البحر، واحد بلا دراهم راه قاعد حتى نتبان. ولا عندكم دراهم دوكا؟ دوك ما كاش، يعني بالصراحه. صح كم تاكلوا غير البرا، منين تجيكم دراهم تاكلوا البرا؟ اه يصدقوا، sinon ما في انت وين تروح تقضي. D'accord. مازال ما عندناش هكا كيما الاخرين دراهم كبار ولا انا داخلين في كاش الاخر. مازال ما دخلوكمش؟ ما ندخلوش حنا في هاد الامور، ما شكيتش ما ندخلش، impossible. ما تزيدك ترك في البحر، كي يقول كاين دراهم وكاين طريق في البحر ما تدخليش؟ الا حرام لا، شو ما فايده نعيش الحياة ما نعيش الاخرة، وما تقدرش تعرف واحد يموت في اي لحظة. Exactement, oui. بصح الا كان فيها دراهم normal وحلال و bien les pubs ولا عفايس شغل حلال، ماهيش حاجة يعني نسرق. ما يقولكش لك حرام، هما يعرفوا كيفاش يحشوها لك، يدخلوها لك في l'art وفي الفن وفي fashion و artistique وفي les féminités وفي la beauté et tout كيما الاخرين. حبيت تقول يحشوها لي، اما انا مهم ماشي انا نيتي. ايه حتى بعد تفيقي روحك دخلتي في المعمعة ويصرى كيما مايكل جاكسون ومارلين مونرو والجماعة، يا تقبلي يا تموتي يا يضحوا بك. ايه واش راح نقول لك، بصح حنا خاطينا الفن وزعما نغنيش انا، مش انا les chanteuses. Par exemple اللحم مزين تاع اللحم خروف، اللحم بقري مزين تاع، وانت تاكلي ايا وبعد تلقي هذاك اللحم هذاك اللي مدايرينه قادر يكون لحم بشري ولا حلينه ومخلطينه باللحم تاع les bébés، وانت تاكلي وعاجبك مزين تاع، ويظهر في الاخر لحم بشري ولا لحم تاع دراري صغار. وكيف ناكل برك sais même pas c'est quoi، ما نسقسي ما والو. يقولوا لك هما لحم خروف لحم بقرة كيما KFC وبرجر كينز وماكدونالدز وكاع. بصح تدخلنا في عفايس تعمقت شوية. انا نخدم مع les restaurants، ماشي كيفاش restaurant حيجيب لي اللحم تاع بشر. هذا يدير هذا يشاركوك شغل ما يخلصش. هشام كوك يدير ما تدري كبسوا بنات. Je sais pas والله ما على بالي، هذه مازال ما خممت فيها. بصح هذيك كثرتها les chanteurs هما اللي كثرتها اللي يدخلوا في هاد العفايس. Bien sûr parce que عندهم l'influence، الناس تبقى تسمع فيك الغنية 24 هكا في المخ تاعهم هذيك. لا واش من الغنية؟ لا غنى كيعود هكا مخسر، كاين مخرج وكاين مصور وكاين fashion designer وكاين équipe كاع يريحوا دراهم والماكياج واللبسه والاخر، وبعد الناس تسمع هذيك الغنية تفرج هكا راح، فهمتي؟ انتم محتواكم البن وبيض مغلي وماكله، c'est rien à voir avec le maquillage, le soin de peau. كاين هذيك livraison ياسير والله. معليش ما نسحقش. Donc annuler الاخر، نعاود نرجعها هنايا نبعثها للبنات اللي ما عندهمش. ابعت بنات ما عندهمش والله. هي ما كاش من هذه annuler، عندها عام. بصح الا شفت باللي بنات ما عندهمش ولا غير بعثت لهم. انا الحمد لله قلت لك وانا نشري غير نشري، راني نضل نشري في les maquillages، ولا كل ما نخرج نجيب حاجة نجيب حاجة نجيب حاجة، عندي قجه هكا تاع الماكياج، يعني الحمد لله. وقتاش تبدي le contenu تاع le maquillage؟ مانيش ندير هاد الايام، بصح مانيش كاع ندير هكا كيما كنت زعما نماكي وندير، mais bref انا نديرو تاع الماكلة، قلت لك نخرجوا برا ناكلو et tout، كل خطره كيفاش. Normal كي تاكلو في قدره هكا مدايره ولا ماكله هكا مقارون بالعدس مخلط ولا ديروا واحد واش يحب ياكل، ولا كيديروا non شهيت مقارون بال je sais pas بالطعام، شحال هايره كي كليتو لبرا وهزتي هذاك الكاطو هكا وقاعد يتصير راك. انا صدقيني كيفاش ديري والله ما تضحكوني انتم، يجوني normal، بصح كي نقرا les commentaires تاع اللي يتنمر ولا الاخر يضحكوني. اما ما نضحك ما انا رب التنمر تاعنا بصح يضحكوا. يضحكوا والله، ما انا نموت بالضحك بكريه ملي بديت تيك توك وانا نضحك على les commentaires، ولا نموت بالضحك قسما بالله. يضحكوا c'est normal كاع نضحكوا، ماشي غير انا على كل كاع راهم يضحكوا. وانت مستفادة، يطلع لك ال compte ويطلعوا لك les vues، انت مستفادة في الحكاية. هما يضحكوا عليك وانت راكي تروحي les restaurants تاكليش اللحم الحق غاطو c'est tout. واش ندير؟ نقعد نقرا في commentaires ونندب حناكي، شندير؟ Non non، مانيش قلت لك هكاك. Elle est stressée. لا لا، elle est comme ça toujours فيفي، سما يكالم. والله ماني stressée، والله ماني stressée، راني bien. مقلقة برك، ماهيش stressée، مقلقة. مانيش مقلقة، non، je suis bien، راني نطبل. كبسو كبسو les gars، كبسو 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 كبسو. راك اليوم sérieux فابيس، راك parce que مازال ولا حتى باللبسة؟ لا لا، parce que مصباح ما كليت والو، فهمتي؟ مليح، كمل هكاك، ما تزيدش تاكل. لا لا، لازم ناكل. ما تاكلش، ما تاكلش، باش ما يجيكش l'énergie وتبدا لازم quand même. والله واحد ما كتبو حتى. بصح علاش لبستي الاحمر باش طلعتي معايا؟ صدفة. ان شاء الله تالك. لابسة الاحمر. لابسة. لابسة الاحمر وما تبقى. Le 14 فابيس، le 14 لبست هادوك اليوم، بصح ماشي ليك، كون ليك. الحبابي والحباباتي اللي نحبهم، ماشي ليك. شكون ابيض المغلي والبن الرايب؟ يا لها من الصوت، راني لابسه الغوج. نشوف حكم عنا. احكي لنا على Saint-Valentin، دير فيديو قول لهم شنو Saint-Valentin exactly. كيف تقول لونتي؟ حتى حد عينيا باينه، زعما ما تعرفش عينيا بلي تاوعين. صح، عيني كانوا bleus، كيفاش ولاو خضوره؟ ايه justement، هذيك ما فهمت حالو، بالك عينيا هاتو ها. بصح عينيك مالحين. باينه بلي عيني ها ورا. عينيك bleus، كيفاش ولاو خضوره؟ هذيك parce que درت les lentilles زروقه وبعد نحيتهم، هادو هما d'origine.